لك روقي يا حياتي، طولي بالك، روقي. ما بدي روق، الباب معلق، خلع لي اياه لهالباب، بدي ارتاح منك وبدي نط على البلكون انتحر. لا لا يا عمي طولي بالك شوي شوي على حالك، طولي بالك. والله بقول لك خلينا نسافر، بتقلي ما معي، بقول لك بدنا سيارة جديدة، قلي ما معي، شو معك؟ لك معي ضغط، معي سكري، معي لحاط، والله العظيم ما معي، كل شيء بالحال، روقي. يعني حتجيب لي السيارة؟ لا. okay okay، هونيك غاليين، لكن لا لانه رخيص. كمان لا. يا عمي شو؟ اتصلت بمعلم الالومنيوم، قال لي 5 دقائق تكون عندك، بيفتح لك الباب وبتتكلي.